اقعد بس بعد اذنك بس 3 دقايق هجيب لك بس الفلوس لقيته خلاص ماشي انجز بس. بابا بابا تعالى بعد اذنك والله عايز منك حاجه بس سريعه. ست ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايهاب. ايهاب مين ده؟ ايهاب الكلب كلب؟ ده غلبان قوي والله. ايه ده بقى يا عم بقى؟ ايه يا عم بقى ده؟ في ايه يا بابا؟ ايه يا عم اللي بتعمله فيا ده يا عم؟ طب والله غلبان يا عم ابعد عني انا غلبان ارجع ورا كده. طب تعالى يا عم. لا تعالى بص يا عم ارجع ورا بقول لك، ارجع ورا بالكلب ده، ارجع ورا. تعالى بص يا عم. يا عم ارجع ورا بالكلب ابوس ايد امك. ارجع ورا بيه كده. حاضر يا بابا. تعالى يا ابني تعالى يا سيدي. هي ناقصه. تعال ده خلاص بقى حته الحيوان، امك قطط وانت كلاب. وده جايبه ايه ده بقى تعمل بيه ايه؟ ده حراسه. حراسه لمين؟ حراسه من مين؟ من اي حد. الله يكرمك بس هات 1000 ونص عشان اديها. ايه 1000 يا اخويا؟ 1000 ونص. معلش اقعد يا سيزر معلش. ارجع ورا طيب. معلش 1000 ونص ما تضايقوش. طب ارجع ورا. 1000 ونص ما تضيعوش وقت ده. طب ارجع ورا يا محمد. والله اهو. ارجع ورا انا واقف عشان تعالى يا الناس. سيزر. تعالى يا سيزو. تعالى يا حبيبي يا هوبا. تعالى. 1000 ونص. ما تضايقش يا عمو ده اللي بس خد يا محمد. بس انت بتهددني بالكلب. هتجيب 1000 ونص ولا اسيبه ورقم التربي يا سيدي. 1000 ونص هتجيب كده زياده. محمد يا ابن الكلب يا عرس. يا ابن الكلب يا عرس. وحياة امي افرجك. وحياة امي بقدمك افرجك. اقعد هات 1000 ونص الراجل عايز يمشي. 1000 ونص ايه يا ابن الكلب؟ انت جايب كلب انت بتهاجم عليا بيه؟ بتهاجم عليا بالكلب؟ طب ماشي. هسيبه رب العز اسيبه. والله يا محمد افرجك. مفيش طرد من البيت. والله يا فرحان. مفيش طرد من البيت. مفيش طرد من البيت. ماشي وفي ماشي. فلوس اداني كل اسبوع. مش هينفعك. هينفعني. يعني انت كده راجل؟ روح سلم على عمه. يا ابن الكلب يا عرس. يا ابن الكلب. خلاص هو والله انا عايز افرجك يا محمد. والله ما قصدي. طب والله حبك. طب والله عارف البصه دي حبك. ارجع ورا بالكلب ده. انا اسلم عليه وامشي. امسك يا عم كلبك لو سمحت يا استاذ. خلاص يا استاذ خلاص. يا أستاذ. خلاص حسابك عندي انا. حسابك عندي يا اخويا. وحياة امي افرجك. ماشي. وحياة امي افرجك يا محمد. خلاص امسك يا باشا. خلاص تعالى امسك.